اللهم خالف بين كلمتهم وزيد أقدامهم وشتت شملهم ومزق جمعهم وكل حدهم وكفر شوكتهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واذكروني يذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الجنون ولا يصفه الواصفون ولا تغير الحوادث ولا يخشى الدوائر يعلم مثاقيل الجبال ومكائل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما ظلم عليه النهار وأشرق عليه النهار ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في واره. اجعل خير عمري آخره وخير عملي خواتمه وخير أيامي يوم ألقاك فيه. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولشيخنا ولمشايخنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلم وأعلى وعز وجل وتم وهم وأعظم وأكبر. الله